de série رقم 1. الوغ دونك غادي نبداو اولا كبيره غادي نشوفوا valeur propre et fonction propre. Donc غادي نشوفوا définition ديال valeur propre et définition ديال fonction propre. Après ثانيا غادي نشوفوا fonction hermétique. Donc نتا كنقول بلي راه عندي واحد fonction hermétique اللي existe. ثالثا غادي نشوفوا commutation d'opérateur commutateur. Alors donc غادي نبداو اولا كبيره غادي نشوفوا valeur propre et fonction propre. Valeur propre et fonction propre. Et fonction propre. Donc غيتبعوا معايا ان شاء الله غادي تفهموا لان هذا الموديل هذا اغلبيه ديال الطلبه ما كيفهموش خصوصا دابا كتقراو على ديستونس فلهذا تبعوا معايا باش تحاولوا تستافدوا. اولا غادي نشوفوا ديفينيسيون ديال واحد فونكسيون بروبر. ديفينيسيون je peux vous dire définition. Alors, la fonction propre, la fonction est propre si la fonction est propre si. Donc, il a quelle la relation a dit. Alors, la fonction elle est propre si existe l'opérateur fois la fonction qui est l'adad A constante, l'adad donc A constante. Ok? Alors, l'opérateur fois la fonction qui est A fois F. Donc, il a un dérivé de la fonction عندي خص نلقى واحد العدد نضربها في même fonction اللي عندي في même fonction. مثلا إلا شدينا غندير واحد exemple. إلا عطيتك فونكسيون ديالي اف دو اكس كتساوي هي اكسبونسيال ديال اx. دونك بغيت نشوف انا هادي واش سيت اون فونكسيون بروبر ولا لا. دونك غادي نشوفوا القاعده ديالي. الوغ إلا درت لا ديريفي الاولى دي على دي دو اكس نقولوا دي دو اف على دي دو اكس. دونك هي دي على دي دو اكس ديال لا فونكسيون اللي عندي ديال اكسبونسيال ax. هادي شنو غتعطيني؟ دونك لا ديريفي ديال اكسبونسيال ax راه هي a فوا اكسبونسيال ax. فبالتالي كما كنلاحظوا انا نقدر نوصل لهاد القاعده اللي عندي هنايا. دونك عندي لا فونكسيون ديالي هي اف دو اكس كتساوي اكسبونسيال فوا ax. ملي درت ليه لا ديريفي بروميير ديريفي شنو لقيت واحد العدد a نضربها في ميم فونكسيون اللي عندي. خصني نلقى ميم فونكسيون تكون مضربه في واحد العدد. هذا العدد هنا يقدر يكون جوج ثلاثه او اربعه. دونك شنو يمكن لي نقول؟ يمكن لي نقول في هذه الحاله هذه باللي اكسبونسيال ax est une fonction propre. Est une fonction propre de d à la d de x. Ok? Donc d'abord درنا راه درت لكم لا ديفينيسيون ديال فونكسيون بروبر. درنا واحد ليكزومبل. دونك هاد ا شنو كيتسمى فالور بروبر. ا هو فالور بروبر دو كوا دو اف. فالور بروبر دو اف. فالور بروبر دو اف او لا دو دي على دي دو اكس. حيت هنا فين تلقات عندي لا ريلاسيون اللي عندي هنايا. دونك مزيان هنا واحد. دابا ثانيا غادي نشوفوا فونكسيون هيرميتيك. ثانيا فونكسيون هيرميتيك. ثانيا فونكسيون هيرميتيك. فونكسيون هيرميتيك. لا فونكسيون هيرميتيك غادي نشوفوا لا ديفينيسيون. كنت نقدر نقول بلي راه عندي واحد لا فونكسيون ايديت هيرميتيك. دونك لا ديفينيسيون. دونك تبعوا معايا غير ديالكم. ديفينيسيون اولا. Donc, je fais définition. Définition, alors, c'est quoi une fonction hermétique? Il y a une fonction hermétique. Avant, on dit que la fonction elle est hermétique si on dit que la fonction est hermétique
سي الا تحققت عندي هاد لا ريلاسيون هادي واحد لانتيغرال الا تحققت عندي هاد لا ريلاسيون لانتيغرال ديسباس دونك لانتيغرال ديس اسباس دونك واحد ما عرفتش دابا هنايا فين خدام الا كنت خدام في ار غتكون من موال لانفيني تاع بلس فيني الا كنت خدام في سي دابا غتكون عندي من زيرو تاع 2 بي دونك لي زيكزارسيس راه تيقول لكم فاش خدامين دونك اون جينيرال لا ريلاسيون ديال فونكسيون ارميتيك ملي كنقول بلي راه عندي واحد لا فونكسيون ارميتيك الا تحققت عندي هاد العلاقه هادي دونك لانتيغرال ديال بسي هاد بسي هذا فونكسيون جديده كما كتعرفوا اف جي اش اكسيتيرا دونك هادي بسي سي اون فونكسيون دونك بسي دو كا في واحد لوبيراتور تي هاد لوبيراتور ما تاخذوش كا هو اللي كاين هذا راه يقدر يكون تي يقدر يكون بي يقدر يكون سي يقدر يكون زد دونك اون جينيرال تنديرو لوبيراتور تي في واحد لا فونكسيون سي ال فوا دي تو ضروري ننطلق من هنايا هاد لوبيراتور كيكون معطي هو اللي كيكون معطي هادو حنا كنديروهم اوكي دونك باش نقول عندي لا فونكسيون ارميتيك خصني ننطلق من هاد العلاقه اللي عندي شنو خصني نلقى لانتيغرال ديسباس ديال بسي كا فوا لوبيراتور تي الكل اس ايطوال الكل اس ايطوال فوا بسي ال فوا دي تو الوغ الا تحققت عندي هاد لا ريلاسيون هادي كنقولوا باللي لا فونكسيون ايدي او لا ارميتيك دونك حد هنا واحد دونك حد هنا واحد الوغ دابا يلاه شفنا جوج ديال القواعد شفنا لا ديفينيسيون ديال فونكسيون بروبر قلنا امتى كتكون عندي لا فونكسيون بروبر شفنا واحد ليكزومبل بسيط من بعد غادي نخدم معكم التسيريه مشيت لهنا ثانيا فونكسيون ارميتيك قلنا لا ديفينيسيون عندي لا فونكسيون اي ارميتيك سي الا تحققت عندي هاد لا ريلاسيون هادي دونك لانتيغرال ديسباس دي بسي كا ايطوال فوا لوبيراتور فوا بسي ال فوا دي تو ضروري نلقاها هي لانتيغرال ديسباس بسي كا فوا لوبيراتور تي الكل اس ايطوال فوا بسي ال فوا دي تو هنا فين يمكن لي نقول بلي راه عندي واحد لا فونكسيون ارميتيك تري بيان الوغ ثالثا دونك ثالثا هنا غادي نشوفوا لا كوميوتاسيون d'opérateurs commutateurs دونك بالنسبه ثالثا هنا غادي نشوفوا لا سوم وغادي نشوفوا لو برودوي ديال واحد لوبيراتور دونك الحالات اللي عندنا الوغ الا دوينا على لا سوم الا دويت لكم على لا سوم دونك لا سوم بحالاش هذا راه غنشرحو مزيان في السيريه لا سوم الا كانت عندي واحد لوبيراتور بغيت نحسبو ا بي شنو كندير في هذه الحاله هذه هذا شحال كيساوي تبقاو معايا شوفوا واش هادشي كيبان مزيان دونك مزيان الوغ الا كان عندي واحد لوبيراتور ا بي بغيت نحسبو شنو تندير تبعوا ركزوا معايا كنديرو ا فوا بي بالترتيب هادشي خصو يكون بالترتيب ا فوا بي ناقص بي فوا ا اوكي ا فوا بي ناقص بي فوا ا الوغ هادي شنو غتعطيني هي ا بي ناقص بي ا اوكي ا بي ناقص بي ا بالنسبه لو برودوي الا كان عندي لو برودوي مثلا ناخذ واحد ليكزومبل بسيط لو برودوي الا كنت خدام في البرودوي بحالاش مثلا الا كانت عندي ا بي سي شنو غندير هنا راهي ا بي سي تساوي ا بي سي ناقص سي بي ا ترتيب الله يرضي عليكم ا بي سي ناقص سي بي ا ناقص سي بي ا دونك تري بيان الوغ حد هنا واضح كنتمنى هادشي يكون مفهوم باش ندوز ندير واحد لا رومارك كي تري امبورطون واحد لا رومارك اللي هي مهمه بزاف غادي نمسح السبوره باش ندير لكم هاد لا رومارك هادي اللي هي تري امبورطون غادي نخدمو بها لا سير
بروبليم.